شغل la famille. هيا روح روح جيب لي هذه، ما تطولش يا محمد، جيبها لي دوكا. مين هو ال sachet؟ جبت ال sachet من ال fourgon، باليطه تاع ال sachet جبتها. مدام 36. ها غرفيه روعه، مشات لنا الله يبارك ما شاء الله. ها مشات لنا الله يبارك روعه. مين هو هذو هما اللي قعدوا باك هكذا نوارا؟ واهلا اودي. هاي الهضرة الزينة يا عاد. هذا هو بدينا live رشدي خويا، مرحبا بك خويا. هم marqué les prix خالتي 35000. هم marqué les prix هذو كل خالتي الله يبارك روعه ما شاء الله. هذه كل سلعه جديدة دخلت غير اليوم خالتي. ها 11000 هذاك 50 تاع مكسرات كامل. السلام عليكم. السلام عليكم، صباح الخير. ربي يجيب السوق خويا مصطفى. الراطو الغالي، كون جات الدنيا كون راك حال هنا في سطيف. لا يعني روح لهنا في سطيف. بارطاجيونا ال live. السلام عليكم، صباح الخير، تربحوا ان شاء الله. ان شاء الله ربي يوفق ان شاء الله، ونحلكم في كل ولاية باذن الله تعالى. ربي يوفق ان شاء الله، وربي يقوي الخير والخير والخبير. بسم الله يا ربي، يا فتاح يا رزاق يا ربي العمال عليك. الصباح صباح والنوار فتح، ولي صلى على سيدنا محمد. يربح 2500 اختي هذيك 100000، وكاينه ب 50000 ها وراي من هي. هاني جاي. شوفونا ترى الصورة واضحة مش واضحة. سلام الزيامه وتحية خويا بوزيد، ربي يحفظك خويا العزيز. وناس جيجل زوج ب 15 باك ابوي، زوج ب 15 كنا نبيعوا فيهم ثلاثة ب 25 هكذاك، 6 ب 50. نقصنا في مولام، رانا نقصناكم شوية. صباح الخير تاع الفوحات وشحال. دوك ندوروكم على المحل الكل، ودوك ندوروكم على الجديد اللي راه كاين اليوم هنا في الحانوت. جبناكم السيراميك هذا، normalement راهي باينة السلعة، normalement راهي باينة و les prix راهو باين كيما نقولوا، راهو كلش على الحجم روعه ما شاء الله. هذا درنا له 45000، الحجم تاعو هاو قد ما قاعد، واللي قل منه شوية درنا له 30000. وعندنا الموديل هذا روعه ما شاء الله، هذو كامل سيراميك، هذو كامل سيراميك. بارطاجيونا ال live. 45 الصغير تاعو 35، عندنا الكبير هذا في ال rose درنا له 35000، وهذا 25000 روعه ما شاء الله. هذو الكمية هذه واش كاينه، الكمية كما نقولوا راهي كمية محدودة. عندنا هذا تاع المكسرات الثاني في ال rose درنا له 43000. عندنا هذا حجم كبير، هذا راهو حجم كبير normalement راهو باين، هذا راهو حجم كبير درنا له 50000. عندنا ال plat هذا روعه ما شاء الله 11000. وكاين هذا ال plat تعرفوا كان عندنا مقبل في الحانوت وخلاص رزنا عاودنا وفرنا منه 15000. وكاينه هذه درنا له 20000. ها والله يبارك السوام راهم باينين، ومن بعد زيدوا تشوفوا les photos. تعيش ماذا بيك تقول تعواه كاينين حوايج والله ما نعرفوا واش يديروا فيهم. اخت كريمة هذو راهم les plats، كل واحد واش حاب يدير فيهم، تاع كاطو تاع مكسرات تاع زيتون تاع كل واحد واش حاب يحط فيهم. هذو les plats راهم معروفين، راهم معروفين، كل واحد واش يحب يحط فيهم. كاين اللي يحط فيهم المكسرات، كاين اللي يحط فيهم الحميس، كاين اللي يحط فيهم الكاطو، كل واحد واش يحب يحط فيهم. هذا سيراميك جديد واش متوفر. انا من زبائنك الاوفياء، هاديرونا شوية هدايا ولا مسابقات، راني نظل نبارطاجي. الله يجيب الخير ان شاء الله، الله يجيب الخير ان شاء الله، وربي يرزق الجميع. لا اله الا الله محمد رسول الله. Les vases، les vases، les vases 10000، les motifs متوفرين. هادو les vases 10000، هادو 10000. وكاين تاع الصباط راهو توفر 10000 ثاني، هذا 10000 10000. Les motifs هام les motifs الله يبارك ما شاء الله راه متوفر ال vase. جبنا لكم الكاس هذا، كاس هكذا درنا له 6 ب 20000. زدنا عاودنا وفرنا لكم هذا الطبسي تاع ثاني تاع الكاطو تاع المكسرات، الحجم الكبير خلاص ها كاين متوفر الكبير خلاص. وجبنا لكم الصغير تاع 6 ب 30000، 5000 طبسي، هذا 5000. اللي يحب يدي بالواحد، اللي يحب يدي بسته، 6 ب 30، 6 كيما هكذا ب 30. وعندنا اللي اكثر منه شويه، ها الحجم تاعو هذا 6 ب 45، زوج ب 15000، 7500. طبسي كيما هذا روعه وما شاء الله. زدنا جبنا لكم الغرفيه هذه تاع 30، راهي عاودت توفرت، رانا كل يوم نفرغوا منها الله يبارك. هذه كل يوم نجيبوا منها خمس كراتن، ست كراتن. هاي كاينه quantité، هذه 6 ب 30 في غرفيه ما شاء الله. ها صبروا تشوفوا هكذا باه تشوفوها خير وخير. ها هاي روعه وما شاء الله، 6 ب 30,000. المحل في العلمه، في الباطمه تاع الشناوه وين يخدموا البسكليتات. زدنا جبنا لكم تاع المكسرات هذه تاع 120,000 noir. اللي البارح جاو ما لقاوش noir يسمحوا لنا، خلاص الله غالب. على الصباح محسوبة محسوبه. فرغ على فرغ فرغ. هذه درنا لها 120,000، هذه راهي promotion solde 120,000. فيها trois couleurs، فيها ال noir وفيها ال blanc، فيها ال rose. اليوم جبنا لكم غير ال noir. البارح بزاف اللي جاو سقساو عليها كيما نقولها ما لحقوش. زدنا جبنا لكم ال coupe-glace تاع 6 ب 50، 6 ب 50,000. راهو زاد عاود جاو، كاينه منه الكمية باذن الله. تاع 6 ب 65 ثاني ال couleur، يا 6 هكذا كيما راهو 65,000، 6 ب 65. رانا زدنا جبنا منه طاس تاع 10,000 تاع المرقه راهو كاين. طاجين تاع 12 اللي جاو البارح ما لقاوش ما داوش راهو كاين. زدنا جبنا لكم ثاني ال vase هذا 22,000، هذا درنا له 22. ديكور روعه وما شاء الله. بارطاجيونا ال live، طلعونا ال live يطلع، خلي الناس الكل تشوف، خلي الناس الكل تشوف، خلي الناس الكل تستفاد. طاوه تاع 50 ثاني راهي كاينه، الكمية الاخيرة هذه، ال sachet الاخرى اللي بقى جبناها، ال sachet الاخيره، الكمية الاخيره. مرحبا بكم، كل يوم عندنا جديد. زيدوا تشوفوا ال couvre canapé اللي طلقتو البارح، les couleurs تاعو. deux places، deux places ماشي؟ deux places، اي bien sûr deux places. هذا راه deux places. درنا له 150,000. فيه الموف. 150، les couleurs فيه ال noir، فيه ال grenat، فيه ال vert هذا. rouge brique. فيه ال rouge brique، فيه les couleurs الله يبارك ما شاء الله. هات لي تشوف واحدة فتحوا من ثم تشوف، اعطيني تشوف بيه بالمخايط تشوف. هذا راهو توفر. الله يبارك روعه ما شاء الله. اعطيني تشوف من ثم المخدة تاعو. هاي الله يبارك، هاي المخدة كي دايره. زيدت لي تشوف couvre canapé تاعو. هذو فيه هكذا زوج مخاد وال couvre matelas، couvre matelas. ها والله يبارك روعه ما شاء الله. مانيش على بالي est-ce que يبان ولا ما يبانش. هذا روعه ما شاء الله، 150,000 درنا، السومه تاعو راهو باطل باطل بلاش. 20,000 خالتي، خيري الحاجة اللي تعجبك 20,000. هضروا مع الناس امينو. بارطاجيونا ال live، بارطاجيونا ال live. مرحبا بكم، كل يوم جديد، كل يوم عندنا جديد كالعادة، كل يوم كاين جديد، كل يوم كاين جديد، كل يوم كاين جديد. مينو تفضل، روح ما تطولش، روح ما تطولش. اختي 8500 هذيك مادام. اي حاجة تعجبك ب 20,000، اي حاجة، اي حاجة تعجبك ب 20,000. روعه 20,000، سروال تاع نساء 20,000، كلش ب 20 اما كلش. الحاجة اللي تعجبك هنا في السلل هذو خمسة خالتي 20,000، 20,000. جاكيت هذه تاع ربيع روعه الله يبارك. ها جاكيت تاع ربيع ثاني روعه ما شاء الله. ها هذه ثاني 20,000 خالتي، 20,000. اي حاجة ب 20 اما كلش solde خالتي. هذه وكل راهي باطل خالتي. قلبي على روح، قلبي 20,000 وخيري. المحل راهو في العلمه، في الباطمه تاع الشناوه وين يخدموا البسكليتات la brèche. الله يبارك عليكم خويا، سلعه ما شاء الله، سومه ما شاء الله، ربي يبارك لكم. خسارة جينا بعد للاسف الشديد، للاسف الشديد. روعه روعه هايلة بزاف. هذا وحده، هاي هاك اعطيها couleur يا اخي. هاي تفضل، هاي اعطيه ما اعطيه ما اعطيه. كي العادة رانا نفتحوا على 8:30 ونسكروا المغرب، نفتحوا على 8:30 ونقفلوا على المغرب قد قد. ربي يعطيكم الخير والخمير. باطل باطل يا العاطل. هزي هزي خالتي دروك هزي. 65 6 هذوك 65 في 6. اش راك؟ ايه الحمد لله يا رب. الله يدومها نعمه ان شاء الله. الله يدومها نعمه ان شاء الله. الله يدومها نعمه ان شاء الله. هذو وهاي الكمية اللي متوفرة. روعه ما شاء الله. الله يحفظنا ويحفظكم ان شاء الله. البرمات تاع الفخار 3 اطرات 90,000. درنا لها 90,000 طيب فوق النار بال garantie. روعه. خويا نقدروا نركبوا من البلاعة. انا ما نعرفش كيفاش نوصل عندكم. رانا حالين وين يقاريو الكراته بلاعه وبالعرش. اللي راهي تقول لي نقدروا نركبوا من البلاعة، رانا فاتحين وين يقاريو الكراته بلاعه وبالعرش قد قد. وين يقاريو الكراته بلاعه وبالعرش. سقسي ثما قولي لهم تحطيم الاسعار ولا وين يبيعوا ال solde دوك ينعتوك الحانوت. المحل راهو غير ثما برك هذا مكان. صابر زيد ركب لنا هذا واش قاعد برك باليطات الاخرين هذا. فرغ فرغ صابر فرغ. الديكور تاع 130 هاو خلاص بقات لي قليله الحبة الاخيرة تاع 160 الف. هاهم les motifs متوفرين 160 160 الف. بارك الله فيكم يعطيكم الصحة. مين يطيق ابجي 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 راح الدورة منا برك وجي لمن هذا مدام. اروحي vérifier تاعك مدام هنا vérifier روح مدام. ما نقدرش ندخل ليه خاطر ال connexion ما كانش، كون نقدم غير ليه باك تعاود تتكوبا la connexion. هذه السلعة اللي متوفرة هنا في المحل، مرحبا بكم. هذه كهرباء ثاني جبناها البارحة واش بقى منها روعه، مشات لنا روعه. ها 30 درنا لها. عندنا هذه ثاني 25 بها بالكاس هكذا ومعها الكاس 25000 ثاني روعه ما شاء الله. كل يوم كاين جديد باذن الله تعالى. وقتها تجيب لنا القش، القش بربي ان شاء الله السمانه الجاية نبداو نجيبوا القش باذن الله تعالى. القش السمانه الجاية باذن الله نبداو نفرغوا القش باذن الله تعالى. les couvre canapé ها واش قعد لنا، بقاو deux couleurs les couvre canapé، بقات لنا ال couleur هذه وال couleur هذه، بقاو لنا deux couleurs الاخرين. وهذو راح نديروا له solde خالتي، هذا راح نديروا له solde couvre-lit وزوج مخاد ب 85. couvre-lit زوج مخاد ب 85. هذو قعدونا هذوما الاخرين 40000 40 تريكو، ما 40 تريكو تاع رجال 40000. هذا مكان تريكو تاع رجال 40000. وديروا لنا الكمامة، الكمامة برك هذا مكان لازم الكمامة هي الاولى جدي العزيز. الكمامة ما تلعبش ما تلعبش ما تلعبش. سي زيد خالي عبد يركب لنا الله يرضى عليك الوالدين، الله يعطيك الخير ان شاء الله. هيا الله يسترك ان شاء الله، بارك الله فيك. صبره صبر حلو خزانه اللي تواكل ثم هذيك تلقى la nappe كاين واحد 6 باكيات ولا تبدا طرحهم وخلاص. la nappe تاع 6 ب 20 هات تفرغ لي la nappe تاع 6 ب 20. هات هاي كاينه ب 50 طاوه روعه، هاي ثلاث بياسات ب 50. ها وراهي في ال sachet خالتي برا، هي 3 ب 50 راهي روعه ما شاء الله خالتي. هات هات la nappe صبرك هاتهم كيما راهم. هات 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 هو كون جبتهم لك من الدار، لقيتهم في الدار جبتهم ونسيت عليهم. هات لي طريقه مادامني في live باش يشوفوهم برك. روح هات صاحبي هات فرغ لي شوف لها فرغ. voilà ها و la nappe madame. هذا هكذا كاينه الصغيرة هذه هكذا باش تشوفوها مليح. كاينه الصغيرة زدت على الكبيرة تشوفها صابر. 6 ب 20000 3 ب 10000 خالتي. ها باطل مدام. ها 6 ب 20000 تدي الكبير ولا الصغير كيما حبيتي. 6 ب 20 3 ب 10000 و 6 ب 20000 مدام. 6 ب 20 هذوك 6 ب 20. مرحبا بكم مرحبا بكم وربي يشافيكم ان شاء الله، وربي يشافي الجميع. تزيد تجيب الطاس تاع السقو الابيض باذن الله تعالى. بربي ان شاء الله غدوه غير غدوه تعاود توفر السلعة هذيك تاع الفخار باذن الله تعالى. يعطيك الربح امين واياك. 6 ب20,000، 3 ب10,000. ها روعه ما شاء الله. هزي على روح. couvre lit يدير ب80,000، علاش 85؟ كنا نبيعو فيه 93,000 الاخت كريمه. تاع les épices، ها واش قعدنا منهم، هذا واش بقى لنا. نعم اني جيت. الله يبارك، روعه ما شاء الله، كي العصاره كلش. ها 12,000 العصاره ب 12. القرعة هذه 20,000. كاين القرعة الصغيرة هذه تاع الاولاد، هذه درنا لها 12,000. السكريه ها واش قعدنا منها، درنا لها 20,000، وهاي الكمية اللي بقات منها، هذا واش قعدنا منها. تاع 30 ثانية ها واش قعد. الله يبارك، مشاو لنا ثاني هذو ما شاء الله، روعه ما شاء الله. كاينه هذه هكذا 4 ب 40 تاع ال carré ولا المدوره كيف كيف. الفخار ثاني ها واش قعدنا لنا، كاين حتى السمانه الجاية ان شاء الله تعاود تدخلنا كمية كبيرة باذن الله تعالى. des ramequins، les bols، soupière، بربي ان شاء الله السمانه الجاية داخلتنا سلعه تاع فخار ما شاء الله. مرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا بكم. شوف من دارك تجدون البث ان شاء الله في قناتي شوف دارك. ربي يرزقك من حيث لا تحتسب، ربي يرزقنا ويرزق الجميع ان شاء الله، ربي يرزقنا ويرزق الجميع ان شاء الله. المحل الاخت كريمة رانا نقولوا في la Brèche، في العلمة، في الباطمه تاع الشناوه، وين يقاريو كراته بالله وبالعرش، رانا قراب ليهم. صباح الخير والخمير، جيب لنا قماش جديد اذا ممكن. باذن الله تعالى، مول كتان راهو عنده بربي ان شاء الله conteneur راهي مزاد في ال port، يطلقوها باك، راهو كاين القماش من كل نوع باذن الله تعالى. بربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله، ربي يسهل الامور للجميع ان شاء الله، وربي يوفق الجميع، وربي يعاون الناس اجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.